Hello ladies، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. بنات، ان شاء الله تكونوا كامل مطمئنات وسعيدات يا ربي. اليوم جيتكم بفيديو جديده، فيديو حبيت يعني نغير لكم شوية على الروتينات تاع المنزل ومنا، فحبينا نديروا يعني فيديو على البشرة والعناية بالبشره et tout. عندي des produits يعني شريتهم مؤخرا، حبيت نوريهم لكم، نحكي لكم عليهم، نقول لكم رايي فيهم. قبل هذا بنات، ما تنساوش فقط تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد، وال like على الفيديو. ما تنساوليش ال like قبل ما تبداو la vidéo يا اخي. اذا اول منتج حبيباتي اللي هو هذا CeraVe. ما كانش واحد ماهوش يهضر على هذا ال produit في هذه الفترة parce que بزاف بزاف شايع هذا CeraVe. هو عبارة عن غسول البنات للبشره العادية الى الدهنيه، فهمتوني؟ يحتوي على مادة salicylic acid. هذه المادة البنات تنحي الحبوب وتنحي الرؤوس السوداء. وهذا المنتج البنات فيه خمس انواع كما قلت لكم على حسب نوع البشره، وهو بزاف هايل. يعني هو فقط جال، يعني غسول عادي، ولكن يساعد على نزع الحبوب كما كنت قلت لكم، وايضا يساعد على تقشير البشرة وترطيبها. بزاف هايل البنات. السعر نتاعو 290 الى 300، فهمتوا؟ يعني كل cosmétique وكيفاش يبيعوا. درك نجو للمنتوج الاخر اللي هو Denacine. هذا ال produit البنات هو produit médical يمدوه يعني الاطباء في حاله اذا كان عندك حبوب، سواء حب شباب او حبوب هذيك اللي تكون كبيرة وخارجه وتوجع، فهمتي؟ هذا ال produit بزاف هايل. السعر نتاعو 50,000 فقط يا البنات، 50,000، ورائع رائع يعني بشكل رهيب جدا. كاين البنات اللي يرجع لهم الحب بعد ما يستعملوه، وكاين اللي ما يرجع لهمش، يعني كل واحدة على حسب البشرة نتاعها. طريقه الاستعمال تاعو البنات استعمال موضعي، يعني وين عندك الحب تحطي هذاك le produit، يعني ما تروحي لا منا لا منا. ودائما البنات جربوا يعني على جهة معينة من الوجه نتاعكم وشوفوا اذا يصرى لكم تهيج ولا لا. لا، اذا ما صرى لكم والو يعني تقدروا تكملوا فيه، واذا صرى لكم كش حاجة من الاحسن ما تستعملوش. الاستعمال نتاعو يعني شخصي، ما يستعملوا معاك حتى واحد يا البنات. المنتوج الاخر اللي هو نيفيا البنات، نيفيا سوفت. كامل البنات يستعملوا فيه نظن. يعني انا بالنسبة لي هو احسن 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 مرطب انا استعملته في حياتي، بزاف هايل البنات. كاين بزاف بنات يقول لك راه يسمر ولا منا، كل وحده كيف. انا شخصيا ما يسمرنيش، des fois نديرو الصباح يعني عادي وما يسمرني ما والو، mais كاين بنات يعني يسمرهم ويأثر فيهم. هو صح فيه مادة يقولوا اذا تعرضت للشمس راح تسبب لك يعني اسمرار، ولكن هو بزاف هايل، خفيف على البشرة، يعني يمتص البشرة او البشرة يعني تمتصه بكل سهولة يا البنات، ما يبقاش هكذا خارج من برا ولا مزيت ولا يدير لكم هذيك، non، بالعكس تمتص البشرة ويمد لك واحد الترطيب بزاف هايل يا البنات. ال produit الاخر اللي هو هاد la crème تاع Flowers Beauty، بزاف ثاني راهي tendance البنات، ويقولوا بلي بزاف هايلة لل cicatrices، للسواد اللي في الوجه ومنا. انا شخصيا استعملتها وما نفعتنيش يا البنات، يعني ما ننصحكمش بها، ولا تحبوا تجربوا جربوها normal، يعني ما كان حتى مشكلة. السعر تاعها يدير 120 البنات. يعني يقولوا انا نوريكم طريقه كيفاش وانتم جربوا، لا حابة اللي حابة تجرب تجرب. انا عندي فقط واحد السواد هكذا حول الفم، mais ما نفعتنيش. تحطيها عادي، تابليكيها في البلاصة هذيك اللي عندك فيها سواد وتخليها يعني الغدوه صباح وتغسلي normal. Le produit الاخر البنات اللي هو الشامبوا و l'après-shampoing تاع نيال. يعني هي كاين une gamme يعني كاملة تاع نيال هذه، mais انا يعني شريت منها الشامبوا و l'après-shampoing. بالنسبة لل prix تاعها بزاف هايل و raisonnable، يعني اي وحده تقدر تستعملهم. راهم يديروا بين 30,000 35,000 في هذا الجوايه. يعني طريقه الاستعمال تاعها راكم تعرفوهم عادي، شامبو و après-shampoing عاديين، ولكن النتيجة نتاعهم البنات روعه. انا شخصيا يعني ساعدوني وطاحوا لي على شعري grave. ما باليش اذا هاد ال gamme كي عاد جديدة اخي، دائما كي تكون هكذا ال produit هذا جديد يكون في الاول هايل، من الاخر يبقاو يعني يديروا فيه fake، mais انا روعه، يعني عطات لي واحد النعومه هكذا في الشعر نتاعي ولمعان. صراحة يعني راني نلاحظ في هذا الشيء لمعان مش طبيعي لشعري، خاصة بعد ما نشفو، يعني نشوف واحد اللمعة هكذا في شعري وترطيب. يعني انا الحمد لله حبست الصبايغ عندي شحال. mais روعه روعه، يعني والمني ننصحكم بها، جربوها لانه السعر نتاعها بزاف هايل. وبالنسبة لاي وحده تحب ريحه النظافة، يعني ما تحبش ريحه هذيك اللي تبان بارفان هكذا وكاسحه ومنا، تحب ريحه تاع النظافة، ريحه تاع النقا، ريحه les bébés ومنا، ايوا راه الريحة هذه هي الريحة اللي نستعملها انا، يعني تاع يوميا، يعني تستعمليها يوميا بزاف بزاف هايلة تاع البونبون هذه. على بالي يستعملوها الصغار les bébés، mais هذه هي. كاين بزاف بنات يقول لك des fois تجي عاقبة يعني طفل هكذا نشم فيها واحد الريحة، ريحه نقا، ريحه la classe هكذا، ريحه مش ما فانشمها فيها جهة واحدة اخرى. صح هذه هي الريحة بونبون هذه البنات، بزاف هايلة، وراهم الكبار كامل يستعملوا فيهم، يعني مش مخصصة les bébés فقط، بزاف هايلة. جربوها وما تندموش عليها، خاصة ال bleu، انا تعجبني ال bleu grave grave. وبالنسبة للمنتج الاخر اللي هو منتج ترطيب الشفاه، اللي انا شخصيا ما نستغناش عليه، يعني هذا المنتج ما نقولكمش المنتجات الاخرى والغاليه ومنا، يعني هذا المنتج بزاف هايل، السعر نتاعو 25000، تشري مع ال pharmacie البنات، قولي له مرطب الشفاه. كيما راكم تعرفوا والشتا دركا ولازمنا نرطبوا الشفاه، sinon ما تقدريش ديري الغوج خلاص اذا ما رطبتيش الشفاه نتاعك، يعني كي تكون كاينه هذيك القشور المكياج ما راحش يجيك مليح نهائيا. سمع لي، لازم عليك ترطبي البشرة تاعك وترطبي الشفاه نتاعك البنات، هذه حاجة obligé ما لازمش ابدا تتخلي عليها. المنتج الاخر البنات، ويعني خليتهم لكم في الاخر، اللي هو هذا le parfum تاع ايفوريا. يا البنات يا البنات، قد ما نشكر لكم ما نقدرش بالك نوفي الحق نتاعو. انا grave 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 عجبني. اي ثاني ما عندهاش بزاف باللي خرجت هاد la gamme تاع ايفوريا، mais يا البنات واش نحكي لكم، هاد le brume روعه روعه روعه، فيها بزاف يعني les goûts، كاين تاع مسك الطهارة، كاين واحد اللون وردي ما باليش انا. المهم هاد اللون هو اللي اكثر يعني attirاني بزاف بزاف، الموف هذا للبنات. السعر نتاعو يدير 85000 الى 90000، ça dépend كل cosmétique كيفاه كيما قلت لكم، mais جربوه البنات. هذا ثاني ريحته جاية ما بين الريحة تاع النقا هكذا تاع la classe. شفتو هذوك البنات ال classe اللي يجو des fois يكونوا عاقبين علينا، نقولوا او هذه ريحتها مش عارفه من جابت هذه الريحة. هذه هي البنات، هذه هي يا روعه يا البنات. ما باليش راني نشكر لكم فيها هكذا لهذه الدرجة، mais انا شخصيا grave عجبني، grave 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 عجبني لواحد الدرجة هذه الايام، يعني راني نضل دائما غير به هو، يعني même الزوج نتاعي عجباتو بزاف بزاف هذه الريحة، يعني تاع الصح attirاتو، قال لي jamais ما شميت ريحه كيما هكذا، عجبته grave grave. جربوها البنات وردوا لي بالخبر وحطوا لي رايكم فقط في التعليقات البنات. اللي مستعملة produit من هذا تقول لي رايها، واللي ماهيش مستعملة وتشري كش ما produit تقول لي رايها ايضا. ما تنساوليش فقط البنات ال like، وما تنساوش ايضا باش تabonnيو عندي في الانستغرام اللي حطيته لكم من تحت يا البنات. تهلاو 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 بزاف بزاف في les j'aime les commentaires. المهم تهلاو فيا كيما راني متهليه فيكم البنات يا اخي. هيا نقول لكم تهلاو في رواحكم، حبكم بزاف، bye bye.